السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون دو 4 اكزرسيس غادي نوجدكم من خلالهم لو كونترول نيميرو 2. هنا كيف كتشوفوا معايا في هذا ليكزرسيس اون كونسيدير لا فونكسيون نيميريك اف ديفيني باغ اللي كتشوفوا بحال هاد لا فونكسيون اللي كتكون مقسمه بحال هكا. هنا كتعرف بانك كتخدم على دو انترفال. عندنا الانترفال الاول اللي هو 2 3 jusqu'à plus l'infini لان x سيبيريور ستريكتومون ا 3. شوف معايا حطيت 3 هنايا قلت لك x راه كتاخذ جميع القيم اللي كبر من 3 اللي هما هادو. حنا كنعرفوا دائما ا دروات هنا شنو عندنا بلس لانفيني يعني الانترفال اللي يكون دو 3 jusqu'à plus l'infini. مي هنا كيف كتلاحظوا عندي x انفيريور و ايكال 3 يعني قل من 3. واش متفقين؟ وهنا عندنا موال لانفيني يعني الانترفال اللي يكون عندي هنا موال لانفيني 3. ياك هادي واضحه مزيان. Maintenant, la première question A, étudier la dérivabilité de la fonction f à droite et à gauche de 3. قال لك خصنا نحسبوا ولا خصنا ندرسوا قابلية الاشتقاق ديال الدالة f على اليمين وعلى اليسار في 3. حنا كنعرفوا باللي بحال هاد لي كيسيون درناهم في لو كور. pour étudier la dérivabilité en un point خصنا نحسبوا هاد لا ليميت. لا ليميت كون x tend vers x0. وانا شنو عندي في هاد الاكس 0 اللي هي 3. مي عندي هاد 3 عندي مرة ا دغوات مرة ا غوش. غادي نبدا بأ دغوات. ها هي ا دغوات ونكتب لا غولاسيون اف دو اكس موان اف دو 3 سور اكس موان 3. متفقين؟ غادي نكمل. دابا خصني نعرف شمن فونكسيون غادي ناخد والاف دو 3 فين نحسبها. دائما ملي كتكون عندي اكس سيبيريور ا اكس 0 x supérieur à x0 كتعرف بانك خدام في x0 بلس. مي ملي كتكون عندي x inférieur عرف بانك خدام في x0 موان. حتى متفقين؟ يعني x0 بلس فين نخدم بلا بروميير فونكسيون. ها هي لا ليميت كون x tend vers 3 بلس لا فونكسيون ديالنا غاسين دو x موان 3 موان f de 3. فين نحسب f de 3 la première ou bien la deuxième fonction؟ غادي نحسبها في la deuxième fonction لانه هنا فين داخل ليا 3 يعني نحسبوا هنايا f de 3. شحال تعطينا f de 3 في نظركم؟ غادي نغومبلاسي ب 3 اللي تعطينا 3 كاري موان 3 موان 6 9 موان 9 اللي هي 0 يعني f de 3 سي 0 sur x موان 3 sur x موان 3. مزيان. يلا نزيدو لا ليميت كون x tend vers 3 بلس نكتبو لا فونكسيون ديالنا sur racine de x moins 3 نكتبو لا فونكسيون اللي هي x moins 3 sur x moins 3. هنا لا رومبلاسي غادي نلقى 0 sur 0 فورم انديتيرميني يعني لو رومبلاسمون ديريكت ما خدامش. غادي نفكر شنو غندير. بما ان عندي لا غاسين غادي نحاول نضرب x موان 3 فوا x موان 3 فوا لا غاسين دو x موان 3 باش نحيد عليا لا غاسين. واش متفقين؟ sur x moins 3 fois la racine de x moins 3. مزيان. La limite quand x tend vers 3 plus racine de x moins 3 fois la racine de x moins 3 c'est x moins 3 sur x moins 3 fois la racine de x moins 3. خصني نعرف بان x moins 3 راه فوا 1 يعني ملي غادي نسامبليفي شنو غادي يبقى ليا. لاحظ معايا ملي غادي نسامبليفي غادي يبقى لينا هي 1 sur racine de x moins 3. دابا غادي نغومبلاسي شحال غنلقى هي 1 sur racine de 0 ياك هي 1 sur racine de 0. ودائما عندنا اي نومبر كيخرج من لا غاسين خصني نعرف بانه سي 0 بلس يعني ان فوا يكون عندي غاسين دو 0 عرف بان 100% غادي يخرج 0 بلس ماشي 0 موان يعني بلا ما ندير لو طابلو دو سين في هذه الحاله.
اللي غتكون لا ريبونس اللي هي بلوس لانفيني. يعني اون فوا مشيت درت ليتود دو ديريفاسيون ولقيتها لانفيني، شنو نقول؟ الوغ اف ني با ديريفابل ا دغوات دو 3. واش متفقين؟ وحنا سالينا لا بارت 1 من لا كيسيون نيميرو 1. واش متفقين؟ يلا بنفس الطريقه غادي نخدمو دابا ا غوش دو 3 لا ليميت كون اكس طون فير 3 موان اف دو اكس. قلنا ناخدو لا دوزيام فونكسيون. علاش؟ لان هنا فين عندي الاكس انفيريور او ايغال ا 3، يعني هنا فين عندي اكس 0 موان لا فونكسيون اللي ناخدها هي اكس كاري موان اكس موان 6 موان اف دو 3. الاف دو 3 اللي هي 0. متفقين؟ سور اكس موان 3 la limite quand x tend vers 3 moins x carré moins x moins 6 sur x moins 3. هنا لو غومبلاسيت كذلك غادي نلقى 0 sur 0 فورم انديتيرميني. يعني كيفاش نتعامل مع هذه؟ كاين عندي بزاف ديال الحلول كيفاش نلقى لا فاكتوريزاسيون ب x moins 3 في لو دينيميناتور اي في لو نيميراتور. ها هي x moins 3 كاين هنا لتحت، ولكن هنا ما كايناش. يا اما ندير لا ديفيزيون ايكليديان ولا ندير دلتا وغادي نلقى لا فاكتوريزاسيون ديال هاد لو نيميراتور. ولكن انا شنو غادي ندير؟ لاحظ معايا اكس طون فير 3 موان. هنا كيف كتلاحظوا معايا عرفنا بان اكس موان 3 هي اللي غنفاكتوريزيو بها. هنا كنقول فاش خصني نضرب اكس باش تعطينا اكس كاري اللي هي اكس، وفاش خصني نضرب موان 3 باش تعطينا موان 6 بلس 2. واش متفقين؟ هذه في حالة لا ديفلوبيتها غادي نلقى هذه. لاحظ معايا هي اكس كاري plus 2x moins 3x moins 6 اللي تعطينا x كاري moins x moins 6. واش متفقين؟ يعني لا فاكتوريزاسيون ديالي راها صحيحه. sur x moins 3 شحال تبقى ليا؟ la limite quand x tend vers 3 moins de x plus 2 اللي هي 5 à partir de l'ensemble R. Donc شنو غادي نقول؟ f est dérivable à gauche de 3. واش متفقين؟ يلا نمروا لا كيسيون بي. دوني une interprétation géométrique du résultat obtenu ci-dessus. يعني خصني نعطي التأويلات الهندسية للنتائج السابقة أو النتائج الأعلى. النتائج السابقة هما هادو. قلنا بلي لا فونكسيون اف ني با ديريفابل ا دغوات دو 3. علاش؟ لانني لقيت لانفيني في هاد الريزولتا هادي. مي عندنا ا غوش دو 3 لا فونكسيون اي ديريفابل. علاش؟ لانني لقيت ان نومبر ريال. متفقين؟ وهاد لو نومبر ريال كيتسمى هو لو نومبر ديريفي. يلا لاحظ معايا هنا كيفاش نتعامل مع هادي. اون اف ني با ديريفابل à droite de 3. في هاد الحالة ملي كنحسب لا ليميت كون اكس طون فير اكس 0 بلس او بيان موان وكتعطيني لانفيني، راه كتكون عندي ان انتربريتاسيون جيوميتريك، راه تيكون عندها تأويل هندسي. ماشي كتلقى لانفيني كتقول راه ما عندهاش تأويل هندسي، راه عندها ان انتربريتاسيون جيوميتريك. شنو هي؟ بما ان عندنا هنا بلس وعطانا بلس هنا كتشوف بلس بلس يعني عندهم نفس الاشاره. دائما كتشوف عندك نفس الاشاره، يا اما موان موان ولا بلس بلس، موان موان ولا بلس بلس. شنو تقول؟ سي دو اف لا كورب représentative de la fonction f, C de f admet une demi-tangente verticale orientée vers le haut. يعني قلت لك هنايا باللي سي دو اف يقبل نصف مماس. علاش قلت انا عندي اون دومي طونجونت؟ لانني خدام يا اما ادغوات او بيان اغوش. يعني بالضروره غادي يكون عندي دومي طونجونت، ما يكونش عندي اون طونجونت. مي في هاد الحاله ملي كتعطينا بلس او بيان موان لانفيني تيكون هاد دومي طونجونت تيكون فيرتيكال.
هنا هاد اورينتي موجه نحو الاعلى. علاش موجه نحو الاعلى؟ يعني اون فوا كتكون عندك بلوس ولا موان كتعرف فيغ لو نحو الاعلى، لان بلوس فوا بلوس سي بلوس، موان فوا موان سي بلوس، يعني كاملين كيمشيو للبلوس. واش متفقين؟ مي الا كانت عندي هنا بلوس وعندي هنا موان، ولا هنا موان وهنا بلوس، غادي يكون فيغ لو با، غادي تكون نفس الكتابه مي تكون فيغ لو با. كنظن بلي هذه واضحه ومفهومه. بالنسبه للثانيه، يعني كيف كتلاحظوا معايا باللي لقيت الاف بريم دو اكس 0 اللي هي 5، يعني شنو نقول؟ puisque f est dérivable à gauche de 3, alors C de f admet une demi-tangente، يعني كذلك demi-tangente لأنني خدام à gauche، demi-tangente d'équation. هذا كتكون عنده l'équation d'équation، وغادي نكتب l'équation de la tangente. ندير y égale f prime، بما اني خدام gauche غادي نقول f prime gauche de 3 facteur de x moins 3 plus f de 3. هادشي كنا شفناه في لو كور، يعني هاد لا غولاسيون خصني بالضروره نكون حافظها. ل f prime de 3 راه هو لو نومبر ديريفي اللي هو هذا هو f prime de 3. طلبها منك البروف قال لك عطيني f prime دان نومبر، خصك تحسب هاد لا غولاسيون هادي. واش متفقين؟ f prime de 3 هي هادي، مي هادي f prime gauche، f prime gauche لان 3 موان 5 فاكتور دو x موان 3. ال f de 3 شحال لقيناها؟ ال f de 3 اللي هي 0 اللي تعطينا 5x moins 15، وهادي هي l'équation de demi-tangente. متفقين؟ La deuxième question montrer que f est dérivable en 4 et que f prime de 4 c'est un demi. Que f prime de 4 égale un demi et donner une interprétation géométrique de ce résultat. هنا كيف كتشوفوا عندي ال x0 اللي هي 4، وملي كتكون الداله مقسمه بحال هكا خصنا نعرف فين نخدم. هنا كيف كتشوفوا 3 راه كاينه هنا وكاينه هنا، خدمت اغوش اي ادغوات. مي هنا كيف كتلاحظوا بلي الاكس 0 اللي هي 4، يعني فين كاينه الكات؟ واش كاينه في هاد الانترفال ولا كاينه في هاد الانترفال؟ كاينه في هاد الانترفال هذا. واش متفقين؟ كاينه في هاد الانترفال هنا فين كاينه الكات، يعني غادي نحسب في هاد لا فونكسيون هادي. يلا شوف معايا لا ليميت كون اكس طون فيغ 4. هنا ما عندي لا ادغوات لا اغوش، لان الكات راه داخله في هاد الانترفال، داخله كامله. هنا داخل غير النص وهنا داخل غير النص، خدمت ادغوات اي اغوش. متفقين؟ اف دو اكس موان اف دو 4 sur x moins 4 sur x moins 4. يلا غادي نكملو. شحال تعطينا لا ليميت كون x طون فيغ 4. الاف دو اكس قلنا ناخدو الاولى لانه تما فين داخل عندي الاف، لانه تما فين داخل الكات. واش متفقين؟ يعني غادي نكتب لا غاسين دو اكس موان 3 الاف دو 4. الاف دو 4 طبعا نحسبها هنا لان الكاتا فين داخله، ما داخلش هنا. الاف دو 4 شحال تكون؟ لاحظ معايا اف دو 4 غاسين دو 4 موان 3 اللي هي غاسين دو 1 سي 1 sur x moins 4. لا ليميت نكون x طون فيغ 4. هنا كيف كتلاحظوا معايا عندي لا غاسين موان 1 sur x moins 4. لا غومبلاسي تلقى 0 sur 0 فورم انديتيرميني. هنا غادي نفكر ندير لو كونجوغي غاسين دو x moins 1 racine de x moins 3 moins 1 facteur racine de x moins 3 plus 1 sur x moins 4 facteur racine de x moins 3 plus 1. a moins b facteur de a plus b لا تبقى لي a carré moins b carré. هذه هي a moins b facteur de a plus b. نكتبها مباشرة اللي هي x moins 3. هذه هي a carré
موان بي كاري اللي كيلعب الدور ديال بي هو ان سيتادير موان زان كاري اللي هي ان هاديك الموا راه ما داخلاش اونتر بارونتيز x moins 4 facteur racine x moins 3 plus 1. La limite, quand x tend vers 4, le numérateur est x moins 3, ou la x moins 4, sur x moins 4 facteur racine de x moins 3 plus 1. هذه راه فوا ان ديما ردو البال. شحال تبقى ليا لا سامبليفييت ب x moins 4 غتبقى ليا 1 sur racine x moins 3 plus 1. غادي نغومبلاسي بال4 دابا. لو غومبلاسيت بال4 شحال نلقى؟ هي 4 moins 3 اللي هي 1 1 plus 1 سي 2 اللي هي 1 دومي. شوف واش ديال النتيجة اللي طالبين منا خصنا نلقاو. كيف كتلاحظوا هي 1 دومي، يعني اف بريم دو 4 اللي هي 1 دومي اف بريم دو 4 صافي. غادي نقول دو اف اي ديريفابل اون 4. واش متفقين؟ الدالة اف قابلة للاشتقاق في نقطة ذات الأفصول 4. Donner une interprétation géométrique de ce résultat. Puisque f est dérivable, en 4, alors C de f admet une tangente. في هذه الحالة غادي يكون une tangente، يعني كامل ماشي une demi tangente، غادي يكون une tangente. واش متفقين؟ d'équation l'équation de la tangente كلشي حافظها. f prime de x0 اللي هي 4 facteur de x moins x0 plus f de x0 اللي هي 4. ال f prime de 4 اللي هي 1 demi facteur de x moins 4 وال f de 4 لقيناها اللي هي 1. متفقين؟ يلا غادي نديفلوبي اللي هي 1 demi fois x اللي هي 1 demi x moins 2 plus 1. Donc l'équation de la tangente 1 demi x moins 1. متفقين؟ وحنا انتهينا من ليكزيرس نيميرو 1. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم. حتى نتلاقاو في ليكزيرس نيميرو 2. عاودوا هاد ليكزيرسيس بوحديتكم في انتظار التصحيح ديال التمرين الثاني. يلا تهلاو فراسكم، مع السلامه.